تبارك الله وما شاء الله. تحياتي لكم خوتي من قناة المكناسي، دائما كنجيبوا لكم الجديد والمليح اخوتي مباشرة اليوم سوق اربعاء مكناس. تحياتي جميع المغاربة والمغربيات. حاولوا اخوتي اللي شاف هذا الفيديو يعطينا like و partage ويتابونا في القناة فضلا وليس امرا. كنحاولوا نقربوا لكم المليح شي حاجة راس السوق. تبارك الرحمن ما شاء الله. تبارك الله اخوتي. شنو داير هذا في السن؟ رباعي ما شاء الله. انا اخوتي اللي عنده شي اسبوع اخوتي ولا شي فرع ولا اللي في حوله، راه حاجة راس السوق وحاجه مليحة وحاجه كما تنقولوا خرفان ملكيا عند البوشيخ اخوتي. النمرة ديالو راه في الفيديوهات اخوتي، اللي بغى شي حاجة مرحبا به والف مرحبا. تحياتي لجميع المغاربة.